لو ابنك أو بنتك بدأوا يسننوا بتعاني من آلامهم وقلقهم فالفيديو ده ليكي. أول حاجة خلينا نتكلم عن إيه هو التسنين أصلا. التسنين هو عبارة عن عملية طبيعية بيبدأ فيها ظهور الأسنان اللبنية عند الأطفال. طيب يا دكتور، هو التسنين ده بيبدأ من إمتى؟ التسنين بيبدأ عند الطفل بداية من 6 شهور لحد ما يتم 3 سنين. طيب إزاي أعرف يا دكتور إن الطفل بيسنن؟ أعراض التسنين ممكن تكون مزعجة شوية، زي زيادة في اللعاب أو إن الطفل عايز يعض على أي حاجة، وفي الغالب بيكون فيه بكاء مستمر وارتفاع طفيف في درجة الحرارة. كمان ممكن تلاحظ إنه اللثة عند الطفل بتكون منتفخة ولونها أحمر شوية. طيب يا دكتور، ازاي نقدر نخفف من ألم التسنين؟ أول حاجة طبعا بنستخدم جل التسنين، وده بيكون موجود في أي صيدلية. الجل ده بيكون فيه مواد مهدئة بتساعد على تخفيف الألم عند الطفل، وكمان هيساعد جدا تدليك لثة الطفل بقماشة مبلولة بمية باردة. في النهاية التسنين مرحلة طبيعية بيمر بيها كل الأطفال، فمش عايزك تقلقي. المهم إن احنا نكون جنبهم ونساعدهم يعدوا المرحلة دي بأقل ألم ممكن. لو عندكم أي استفسار أو عايزين نصايح أكتر ما تترددوش تتواصلوا معانا. شكرا على متابعتكم.